السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم غنشارك معكم وصفة جديدة، بريوات معمرين بأرز من المطبخ الآسيوي. ندوز ان شاء الله المقادير وطريقة التحضير. المقادير اللي غنحتاجو في الوصفه ديال اليوم ان شاء الله، غنحتاجو الرز العادي. انا درت زلافه ديال الرز العادي، سلقته مع شويه الملح، طاوله هكا، ما نخليوش يطيب بزاف. بالاحسن فالوصفه تستعملوا غير الرز العادي، غير تسلقوه وتصفيوه وتغسلوه بشويه الماء بارد باش يبقى هكا مفروز. وغنحتاجو 3 الحبات ديال البيض وجوج حبات ديال الفرماج المثلث والذره، ونحتاجو الورقه. بالنسبه للناس اللي غيشوفوا اول مره الفيديو، هاد الورقه انا كنصيبها في الدار، وفي القناه ديالي فيها طريقه تحضير ورقه البسطيله في الدار. كيف كتلاحظوا راه كتجي رائعه وناجحه. ندوزو ان شاء الله لطريقه التحضير. هنايا طريقه التحضير، انا درت واحد شويه الزبده، غير نص معلقه ديال الزبده، غير باش ما يلصقش لينا هذا الرز. هاد الطريقه ديال الرز كتجي رائعه، ماشي غير في كيف غنشارك معكم. كيف كتشوفوا الرز راه مسلوق عندي هنا، مسلوق حتى تيجي، لكن باقي مفروز شويه. قلت لكم هاد الوصفه راه وصفه اسيويه. بالنسبه للمطبخ الاسيوي هما اللي كياكلوا الرز بهذه الطريقه. انا غير قلت هذه الفكره ديال انني نعمرو في الورقه ديال البسطيله. يمكن لكم تصيبوه غير تصيبوه وتقدموه هكا بهذه الطريقه هكا، راه كيجي رائع بزاف. الرز مع البيض مع الفرماج. الا ما عندكمش الذره تقدروا تستغناو عليها. نتوما غير كاجتهاد كتزيدوه الحاجات والمسكنات اللي غيكونوا فيه. غنحرك مزيان هذا الرز عندي، بدا كيشرب هاد الزبده. كيف كتلاحظوا هو مسلوق ولكن بقى مفرز، غير كتسلقوا واحد شويه كتحيدوه. غندير عليه بسم الله البيضه الاولى، البيضه الثانيه. من الاحسن البيض ديما نخدموه بهذه الطريقه، فهاد يعني شي حاجه ماشي ديالك. انا غنحرك هذا البيض مع الرز ان شاء الله. غير تجربوا هذه الطريقه ديال الرز، كننصحكم انكم تجربوه، واحد المذاق رائع كيجي. كنحرك الرز مع البيض وغنزيد عليه هذا الفرماج المثلث باش يطيب ليا كلشي دقه وحده. وغنشحو مزيان حتى يبان لينا راه تماسك. والبيض نحاولوا هاد الفرماج ندخلوه مع الرز، وكنستمروا في الحراك. نستمروا هكا نبقاو نحركوا فيه حتى كيبان لينا البيض طاب وينسجم مع المكونات. مزيان الانسان ينفتح على جميع الثقافات، نبحثوا نقلبوا نشوفوا نتعلموا من كاع الناس. واخا يبان لينا ان شي حد يقدر تكون عنده شي فكره بسيطه في المطبخ، ولكن ضروري غتكون عنده شي نقطه غنستافدوا منها كنصيحه. تستافدوا من كل شيء، من الكبير ومن الصغير. من انسان اللي يقدر يقولوا انه كاع ما يعرف يقدر يكون كيعرف، يقدر ناخذ من عنده شي نقطه او شي استفاده. هكا الانسان كيتعلم وكيزيد يتعلم. وبغيت نشكركم بان الحمد لله القناه ديالي وصلت لواحد الرقم ديال المشتركين اللي هو الحمد لله اللي يقدر يقول عليه مزيان. كنشكركم بزاف،
كنشكر الناس اللي قراو والناس اللي بعاد، نشكركم كاملين. هكا غنبقى في التحريك ان شاء الله حتى كنعرف ان البيض طاح. من بعد ما كيشد لينا الخليط كيكون البيض منسجم مع الرز، غنزيدو الذره وغنحركو صافي وغنطفي عليه ونخليه يبرد شويه، وندوزو ان شاء الله للتشكيله اللي غندير ليه في الورقه. انا غنطفي عليه ونخليه يبرد ونرجع لكم. هنا بردات الحشوه اللي بغيت معكم. انا خديت هنا شي بريوات كيف كتلاحظوا بهذا الشكل هكا، يجيو لنا بريوات كبار. ناخذوا معلقه ديال هذا الخليط، نحاولوا نقادو جانب بحال هكا، كنبغيو الورقه ديما الورقه كنصبوا على الجهه اللي كتكون رطبه ومدهونه. كناخذوا هذا الجانب هنايا وهذا الجانب هنايا، وكناخذوا هاد الجوانب كنحاولوا ندخلوهم هكا نفينيوهم من الداخل. الا كانوا ما يمكننيش لكم انا راه كيتشدوا ليا كيف كتلاحظوا من التحت راه كيتشدوا بهذا الشكل هكا. غنعاود معكم وحده اخرى. دائما عقلوا على الجهه اللي كتكون رطبه هي اللي كنحطوا عليها الحشو بحال هكا. كنبسطها كنحاول نحطها في هذا الجانب، كنجيب عليها هذه الجهه هي الجهه اليسريه هكا، كنبسطها كناخذ هذا الجانب لهنايا وهذا الجانب لهنايا. وبالنسبه لكم الا خفتوا ان تحل لكم هذه الجوانب كديروا واحد شويه الماء مع شويه الدقيق حتى كيولي على شكل هكا عجين، وكديروا من الجوانب بحال هكا باش يخرجوا لكم بريوات كبار بهذا الشكل. نعاودوا وحده اخرى. ناخذ الورقه كنحط الحشو الروز مع البيض مع الفرماج، غنحطها في الجانب هكا، كنهز الجهه اليسريه كنحطها على الجهه اليمنيه، كنبسط واحد شوي بحال هكا، كناخذ هنايا كنجيبو لهنا على الجانب على شكل ابريو على شكل ورده، كنديروا شويه الدقيق للاسفل هكا. الا خفتوا ان الحشو يخرج لكم كتستعانوا بشويه الدقيق مع الماء. نعاود مره اخرى باش الناس اللي قدرت لهم هاد الطريقه، هي طريقه بسيطه ما فيهاش شي تعقيدات، ما صعيباش. الحشو هنا كنديروا هاد الجهه على هاد الجهه، الجهه اليسريه على الجهه اليمنيه، كنجيبوا هاد الجانب لهنايا ونجيبوا هاد الجهه الاخرى لهنايا، وكندير واحد شويه ديال العجين وكنجمعها من الجوانب وكنضغط عليها. غنكمل ان شاء الله على الكميه اللي عندي ونرجع لكم. من بعد ما ساليت كاع البريوات ديالي وشكلتهم هكا كيجيو بريوات كبار وزوينين. ندينا واحد شويه الزبده مع شويه الموطارد، كنحاول انني ندهنهم كاملين، ندهنهم ونسخن الفران وندخلهم للفران يطيبوا على مهل، وان شاء الله من بعد ما يخرجوا من الفران نتلاقاو بصحن التقديم. من بعد نكمل ان شاء الله كاع الدهن ديالهم. كيجي مذاقهم رائع ديال هاد الوصفه، بسيطه وخفيفه وما كتاخذش لينا بزاف ديال الوقت. الوصفه اللي شفت معكم اليوم لذيذه وخفيفه. وهكا كملتهم الدهن، نسخن الفران ان شاء الله وندخلهم ونتلاقاو من بعد ما يطيبوا.
هذه هي الوصفه اللي شاركت معكم اليوم، البريوات معمرين بارز من المطبخ الاسيوي. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وتخليو لي الاراء ديالكم في التعليقات، وتشاركوا هذه الوصفات مع احبابكم والناس اللي عزاز عليكم. شكرا لكم والى اللقاء.